والله حضر السلامه، بنادم ما بقاش يبغي الخير لبعضياته. وانت راه بنادم ما بقاش كيدير الخير في بعضياته. وقال لك دير الخير تلقاه. وبغيت نلقانا غير هذا اللي قال لك دير الخير تلقاه، فين لقاهم؟ درنا فيهم الخير ما لقيناهم لا هما لا خير. قال لك كدير الخير في المقربين كيوليو برانيين، كديروا في البرانيين كيوليو مقربين. هي الحبيب، راه اي حاجة بغيتي تعرف الحقيقة ديالها قرب ليها، الا بنادم ما تعرف حقيقته حتى تبعد عليه. وسبحان الله، كل شيء في هذه الحياة غادي بالمقلوب. قال لك في المدرسة كتعلم الدرس عاد كدوز الامتحان، وفي الحياة كيدوز عليك الامتحان عاد كتعلم الدرس. يا ويلي على الراجل يخرج صحة سلام يجي واكل قتلة العصا. واش اخويا مجوجه براجل ولا واخده جدول الضرب؟ شكون ضربك عاوتاني؟ واحد السيد. وفينا هو؟ وها هو معايا. وحتى هو ضربك وجايبو يتبرى. ايوا ما عارفش الدار نخليه يتلف. زيد اجي سيدي زيد. الخوادريه الخوادريه، وانت نسيبي ودرتي فيا هاد الحالة، ويني راك واحد جلاخ. وهي ناري على تريكة المسطيين. وفراسك انت راه ما كنتش نعرفك بلا راك نسيبي. حسن ما كاينلاش. الخوادريه اش هاد المجيه؟ بابا جاتو ازمة في القلب. كنت حاسه، كنت حاسه. مني فقت وانا خاطري ما هنانيش. الله الا نسيبي مسكين، الصحة شمتاتو، راه درنا ليه عملية نجحات ليه، قال لينا الطبيب نجحات ولكن باقي في الغيبوبه. درتو ليه الزيارة؟ ممنوع، كنشوفو غير من الدجاج. واه يا ربي غادي عليا بابا. تسناني انت نلبس جلابيتي ويلاه معايا للمحطه دروك. والله الا شدتني البكاء. مرحبا سيدي مرحبا، اش حب الخاطر؟ خويا انا بغيت نشري وصيفطوني عندكم. ايه قول باغي تاخذ قرض. لا سيدي انا ما باغيش قرض، باغي الفلوس باش ناخذ دار. وراه القرض هو باش غادي تاخذ دار. وباش نوضح ليك، ايه القرض راه بالضاد ماشي بالدال. وخويا القرض كيبقى قرض، سواء كان بالضاد سواء بالدال. ها انت باش تفهم. ايه القرض راه هو الكريدي اللي غتاخذ به الدار. ها وهضر معايا بالعربية من الصباح، ولكن اشنو دابا جاب الكريدي للقرض؟ ايه صافي فهمت. انا هو القرض. لا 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 حاشا، انت مقترض. ولكن على هاد الهضرة اللي كتقول راه غادي نولي منقرض. واخا انت اشنو بغيتي دير بهاد القرض هذا؟ ليا ما غندير به والو، سولوا الناس اللي غياخذوه واش غيديروا به. وهاد الدار اللي بغيتي تاخذ شحال ساويه؟ ساويه 30 مليون في السكن الاقتصادي. في السكن الاقتصادي داير 25 مليون. ايوا حنا ما نربحو معاكم والو. والجرا والطلوع والهبوط. شوف خاصك تعرف واحد القضية. اي حنا راه كنعطيو الفلوس لل notaire. هو الا طار بها هاد ال notaire؟ لا لا، ال notaire راه هو الموثق. والله اخويا ما كنثيق شي واحد. عطيوني الفلوس انا وخليوني انا نطير عند ال notaire. انت ها باش تفهم، حنا كندوزو الفلوس لل notaire. ايه ايه، وال notaire كيعطيها لمول الدار. ولا غادخلو بيناتنا ال notaire، وال notaire يصيفط الموثق، والموثق يصيفط لمول الدار، ومول الدار انا كنعرف. ايه عطيوني 25 انا وخليوني مني مول الدار، راه نقدر نحيد ليه هذيك جوج ولا ثلاثة، بنادم يشيط باش يفرش. وراك عارف راني بحلاوتي. لا حول ولا قوة إلا بالله. ها انت شوف، سير اختار الدار اللي بغيتي وحنا غادي نخلصوها. ايه وانت غتبدا تخلص لنا الطريطه كل شهر مع واحد الزيادة ديال واحد شوية ديال الفائدة. فرصة. وشحال هاد الزيادة ديال شوية ديال الفائدة؟ عندك اسيدي 25 مليون، الا زدنا عليها 20 درهم ديال l'assurance. ولكن انا ما عندي لا موطور لا طوموبيل، ديال اش هاد l'assurance؟ ديال مواليها. عندك اسيدي 60 سنة وشي شهرين. وشي 3 4 السوايع. هادشي الا بقيتي في الحياة. الا جمعنا هادشي غيعطيك سيدي 144 مليون و632 ريال. فرصة. 144 مليون و632 ريال ديال الناس، ديال الناس. ايه، وعلى نتوما شحال مسلفين؟ 25 مليون، وانا غادي نردها لكم 144 مليون. فرصة. وعلى هذا الحساب رانا اللي مسلفو، ماشي نتوما اللي مسلفيني. شوف اخويا، عجبك الحال مرحبا، ما عجبكش الحال ايه الباب ديال البنكه راه كيتحل اوتوماتيك. ايه كيتحل اوتوماتيك. ايه دابا عاد باش عرفت شكون هو القرض. ايه دوز بخير، مرحبا.